شدني هذا الكريم اللي شفته يتكلمون عنه، يقولوا لك يزيل التصبغات والكلف، يزيل سواد الافخاذ والابطين، تفتيح المناطق الحساسة، تفتيح الاكواع والركب، وتحت كاتبين سر من اسرار جمال المغربيات. طبعا تقصيت عن هذا الكريم، طبعا الكريم هذا بكبره مو هامني، حتى مغطي على اسمه يعني، ولكن اتكلم عن هذا الكريم او شاكلته من الكريمات اللي تم المبالغة وغش الناس. فابي اقول لكم اول شيء، عقب ما سالت عن هذا الكريم، حاولت ابحث عنه، شنو لقيته؟ ما له اي مصادر، ينباع في سوبر ماركت وغيره، ما ادري شنو نظامه، ولكن هذا ومثله من الكريمات. فهذا الكريم نفسه دورت عليه ولقيت بالقصب مكوناته فقط في ال ChatGPT. شو لقيت؟ يتكون مكوناته شنو؟ عبارة عن شنو؟ عطر، ماي، مواد حافظه، كورتيزون. يعني كانك قاعد تشتري عصير مثلا صحي يقول لك انه يعالج الامراض والامراض، مثل شراب يعالج الامراض، اخر شيء يطلع عبارة عن ماي وسكر، اذا قلنا الكورتيزون مثل السكر يعني، فما له اي فائدة ويضر. يعني هذا الكريم عبارة عن يعني مواد حافظه وماي وغيره وعطور زائد كورتيزون، يعني هو حتى يضرك ولا يفيدك. فيا جماعة، اذا شفتوا يعني مثلا اعلانات وعناوين جذابة وكذابه بنفس الوقت، انتم عليكم ان تكتشفون مثل هذه الامور، ما تنخدعون لمثل هذه الدعايات والاعلانات. اي شيء تشوفونه عليه مثلا كلام زياد، لازم تسالون الاطباء والمختصين بهذا الموضوع ولا تنغشون في الدعايات. انا ان شاء الله راح استمر دائما اوضح لكم، اكشف لكم شنو يفيدكم وشنو ما يفيدكم في عالم الجلدية والشعر والجمال.